أنا كان الحوت هنا في البحر ودابا الناس عزيز عليهم أنهم يجيو للمرسى ويتقداو الحوت ويغسلوه بالماء ديال البحر فهمتي حيت هذاك الماء ديال البحر هو اللي كيحافظ على الحوت وكيبقى الحوت مزيان وخا كيدار فريكو كيبقى مزيان اما لا دا بنادم من هنا وغسلو في الدار ديالو الماء ديال الروبيني كي كيحيد ليه داك الفيتامين ديالو كي حيت فيه جافيل ما كيبقاش بداك المذاق ديالو خصو يتغسل مات البحر ويدير في ودابا الدراري كينقيو الحوت هنا كيجيبوه كي لهاد الحجر هنايا وملي كيكون البحر واعر وعامر بزاف كيطلعوه كي هنا الفوق كيديروا الطويب تما وكيهزوا الماء من هنا وكيغسلوا ليهم تما الحوت وملي كيكون البحر شويه هارب كيجيو كي هنا للحجر كينيطويو الحوت هنايا و وداك الازبال ديال الحوت وداك كيجي هاد النوراس كياكل هادشي كامل كي كينقي الدنيا من هاد الزبل ديال الحوت وداكشي وكيبقى الحوت ديما البحر ديما نقي الحوت اصلا خصو يتغسل بالماء ديال البحر خصو يتغسل بالماء ديال البحر باش اش كيبقى شاد هذاك اللون ديالو هو اصلا وكيبقى شاد ديك الطراوه ديالو ملي كيتغسل بالماء ديال الروبيني ما كيتحيد منه داك داك البنه وكيحط فيه هو الكاركير هنمشي بالكار كيرو وديرين فيه تجافيل هذوك الجابيل كيبيض الحوت كيولي الحوت ابيض ماشي بحال الماء ديال البحر سبحان الله والناس يجيوا الناس هنا يتغداو هنايا كيقلوا الحوت هنا كيغسلوا الماء البحر وكيديو هذا القلاي ما كيديروا لا العطريه لا والو العطريه ديالو هي الماء ديال البحر الصعوبات كاينه بحال هكا ملي كتكون كي المبيطه كيكون البحر واعر ولا هادي تما فما الحمد لله ملي كيكون البحر مزيان وكل شيء كيكون بخير كل شيء شي خدام كل شيء بخير ضروري من المشاكل ولكن مشاكل ماشي ديك المشاكل اللي على بالك بعدا المشاكل هما اللي انه يكون البحر واعر يعني بنادم ما خدامش مريح اما ملي كيكون البحر هكا كلشي الحمد لله خدام خد كلشي بخير الحمد لله قبل ما تخرجوا ما تنساوش تابوناو في لاشين يوتيوب وبارطاجيو الفيديو وديروا جيم وتابعوا الدار على مواقع التواصل الاجتماعي